بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق. ما شاء الله، أحسنتم يا ولاد. في مقعد صدق عند إن المتقين في جنات ونهر. في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك. ما شاء الله عليك. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. ما شاء الله. مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن. ما شاء الله. علم خلق الإنسان علمه البيان. مقتدر تكبير. الله أكبر. تكبير. الله أكبر. ما شاء الله.
इको बंद कर दो, वॉल्यूम बढ़ा दो। بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان عندنا أول مرة قاي وصل ما شاء الله، شرفتمونا ونورتمونا ما شاء الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها سبحانك يا رب، أكبر الله. والسماء رفعها ووضع الميزان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ما شاء الله، لقد نورت هذه القاعة بنور قراءتك ما شاء الله يا مولانا. عليك. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها
الله، انت مجموع قراء مصر ما شاء الله. فيها فاكهة فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. سبحانك يا رب. الله الله الله. واذكر الله ما شاء الله. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. الله اكبر. سبحانك يا رب. شيخ المولى. وأقيموا الوزن بالقسط. فقد الله. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. ولا تخسروا الميزان. ما شاء الله شيخ. لكل شيء ميزان، وأنت ميزان المقامات من القراء ما شاء الله. بارك الله فيك. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة. ما شاء الله. سبحانك يا رب. مولاي الله. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. لا ربنا نكذب بآيات ربنا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا
فسبح سبحان الله. فسبح بحمد ربك واستغفره استغفرك ربنا إنه كان توابا. ذكرنا ربنا يا ما شاء الله. الله لا ولا إذا